بصراحة كنت محتار أتكلم عن مين النهاردة، لكن لما عرفت إن النهاردة وأنا بكتب لكم الحلقة هو يوم 7 يوليو، يعني اليوم العالمي للمنتج اللي بحبه وبموت فيه، قلت بقى ما بدهاش لازم أتكلم عن قصة كفاح ونجاح راجل ليه بصمة كبيرة وطعم لذيذ للمنتج ده. طبعا اللي متابعني عارف إيه هو المنتج اللي بحبه ومسبب لي زيادة في الوزن، بس ما يعرفش مين بقى بطل حلقتنا النهاردة اللي ليه بصمة على المنتج ده، وإيه حكاية اليوم العالمي، وإيه هي رحلة نجاحه. خليكم معانا في الحلقة اللذيذة دي وانتوا بتعرفوا كل حاجة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد حسين وحلقة جديدة من فيها حاجة حلوة. أولا كل عام وأنتم بخير بمناسبة العام الهجري الجديد، وربنا يعيد علينا الأيام دي ويعيد علينا وعليكم الأيام بالسعادة والصحة والتوفيق والنجاح. والتهنئة مش متأخرة ولا حاجة، لأني بكتب لكم النهاردة في أول يوم من السنة الهجرية الجديدة، وطبعا الحلقة هتتذاع إن شاء الله بعدها بكام يوم. ثانيا خدوها قاعدة كده، مفيش نجاح من غير توفيق ربنا سبحانه وتعالى، وتعب وجهد ومخاطرة وفشل، وممكن فشل تاني وممكن فشل تالت وبعده نجاح وممكن فشل برضه، لكن في الآخر أكيد الواحد هينجح، ويمكن كمان نجاح أكتر مما يتخيله أو يتوقعه. النهاردة 7 يوليو 2024 بكتب لكم الحلقة اللي هتتعرض إن شاء الله يوم السبت 13 يوليو، وزي ما قلت لكم قبل الانترو يوم 7 يوليو وهو اليوم العالمي للمنتج اللي كلكم عارفين إني بحبه وبيزود لي وزني. يوم 7 يوليو هو اليوم العالمي للشوكولاتة في أوروبا، ولما بقول في أوروبا لأن من أهمية الشوكولاتة في يوم وطني ليها في أمريكا يوم 28 أكتوبر، ده غير يوم الشوكولاتة العالمي في أمريكا برضه يوم 13 سبتمبر، وفي دول كتير عاملة يوم خاص ويوم عالمي للشوكولاتة. أما بقى بالنسبة لي فيوم الشوكولاتة العالمي هو كل يوم، وخصوصا بعد الغداء مع كوباية الشاي الأخضر علشان ضميري ما يأنبنيش. وبمناسبة اليوم العالمي للشوكولاتة الجميل السعيد ده، هحكي لكم النهاردة عن رائد من رواد صناعة الشوكولاتة، بدأ من مفيش لحد ما وصلت فروعه أو فروع علامته التجارية ل 150 فرع في دول العالم. معانا النهاردة رحلة كفاح ونجاح رجل الأعمال نزار شوقير، مالك محلات باتشي للشوكولاتة. والبداية من لبنان سنة 1941 لما يتولد الطفل نزار في منطقة راس النبع في بيروت، في أسرة كانت بتشتغل في التجارة. عائلة والده كانت بتتاجر في الحبوب والمواد الغذائية. الطفل نزار كان بيحب الشوكولاتة قوي زي كده بس هو بقى كان خلانه أهل والدته أساساً بيشتغلوا في صناعة الحلويات وخصوصاً الشوكولاتة، وده اللي خلى الطفل نزار عنده السورس المصدر بتاع الشوكولاتة اللي بيحبها وبيعشقها، واللي بعد كده هتمتد حياته كلها معاه. الطفل نزار كان بخلاف إنه بيحب الشوكولاتة كان مهتم قوي بصناعتها، ومن هو عنده 11 سنة في أيام أجازة المدارس كان دايماً واقف مع عائلة والدته بيتعلم منهم أصول صناعة الشوكولاتة. وبقى حبه للشوكولاتة حبين، حب مزدوج حب للشوكولاتة وطعمها اللذيذ وحب لصناعتها. وفي أيام الدراسة كان بيستأذن والده إنه يروح في الويك إند إنه يشتغل مع أخواله. وحبه لصناعة الشوكولاتة خلاه وهو عنده 14 سنة يسيب التعليم ويبدأ بنفسه يصنع الشوكولاتة ويبيعها مع أخواله، وأقنعهم يدوله راتب أو مرتب مقابل عمله معهم. وده بيدل على إنه كان بيشتغل بجد وهو عنده 14 سنة، وكمان كان واثق من نفسه وهو بيطلب المرتب. وكمان نظرة أخواله ليه إنه مش طفل بقى وجاي يلعب وخلاص، لا ده بجد واحد بيشتغل. ويبدأ الناس يعرفوا الطفل نزار شوقير وتعجبه الشوكولاتة بتاعته اللي هو بيعملها، لدرجة إن الطلب على الشوكولاتة بتاعته بقى كتير، واشتهر الطفل نزار شوقير في منطقتهم. وده اللي خلى بعض أخواله يغيروا منه شوية وعاوزين يبعدوه عن صناعة الشوكولاتة وعن لبنان كلها، وأقنعوا والده إنه يسافر الكويت يمكن يلاقي هناك فرصة أحسن. وطبعا الموضوع كله إنهم عايزين يتخلصوا منه، وبالفعل يقتنع والده بكلامهم، وبالرغم من معارضة نزار شوقير إلا إنه من باب بر الوالدين يسمع كلام أبوه، بالرغم من عدم اقتناعه بالكلام ده، وبالرغم من إنه بدأ يحقق حلمه في موضوع صناعة الشوكولاتة، لكن يسافر على الكويت وهو عنده 18 سنة واشتغل هناك لمدة سنة بس، مش بقى مع الشوكولاتة اللي بيحبها، لكن اشتغل في شركة غاز.
الشاب نزار شقير ما قدرش يبعد عن حبيبته الشوكولاتة وصناعتها، ورجع من شغله في الكويت في شركة الغاز على لبنان، وفي دماغه انه مع سن الصغير ده لازم يكون له مشروعه الخاص في تصنيع الشوكولاتة وتطويرها. وعلشان يعمل مشروعه اشتغل فترة في تجارة والده، اللي لما لقى ابنه شاب صغير بس عنده فكر وخبرة في الحياة وطموح كبير يثق فيه ويعتمد عليه، ومع الوقت والسن يعني يتعب والده ويزيد عليه المرض، فيسيب التجارة كلها لابنه الشاب نزار شقير اللي يشتغل لمدة 5 سنين في تجارة والده ويبعد عن حبيبته الشوكولاتة علشان بس بره بأبوه. وبعد وفاة والده يكون الشاب نزار شقير كون مبلغ مش كبير، يعني ما يحققش حلمه انه يفتح مصنع شوكولاتة خاص بيه، فيفتح مصنع شوكولاتة صغير في بيته. وبعد ما يجمع فلوس اكتر، بس برضه المشكلة انها مش مكفية المصنع اللي نفسه يعمله، ما ييأسش الشاب نزار شقير ويدور ويبحث لحد ما يقدر ياخد قرض حسن بدون فوائد، يعني مش ربا، علشان يشتري الآلات ويفتتح بقى لأول مرة مشروع اللي كان عبارة عن مصنع صغير مساحته 25 متر مربع قرب العاصمة بيروت في شارع الحمراء، وسمى المحل لو بونبونير. طموح الشاب نزار شقير ما كانش له حدود، وأفكاره كانت دايما متطورة، وبيدفع فلوس ويسافر بره يشوف أحدث الآلات والإمكانيات والمواد الخام لصناعة الشوكولاتة، وده اللي خلاه يتميز عن غيره في صناعة الشوكولاتة. وتيجي سنة 1974 اللي أنا بعتبرها نقطة الانطلاق في حياة الشاب نزار شقير، لما يفتتح في لبنان أول مصنع للعلامة التجارية بتاعته ويسميها باتشي. وبالمناسبة عارفين بقى معنى كلمة باتشي وأصلها من أي لغة؟ أصل الموضوع برضو له حكاية، وهي إن الشاب نزار شقير في زياراته المتعددة لدول العالم علشان يعرف أهم الحاجات الحديثة والتقنيات والتطور في صناعة الشوكولاتة كان في إيطاليا، وعجبته قوي كلمة من اللغة الإيطالية اسمها باتشي ومعناها القبولات، فقرر إنه يوم ما ربنا يكرمه ويقدر يتوسع ويعني يكبر أو يكبر في شغله ويعمل ماركة شوكولاتة خاصة بيه هيسميها باتشي. طيب خلاص الحمد لله بقى، خلاص كده تمام، فتحنا فرع واسم وعلامة تجارية خاصة، نقعد بقى نستريح ونلعب بالفلوس لعب. خلاص رحلة طويلة من طفل وهو عنده 11 سنة بيشتغل، ولما يعني بقى عنده مصنع صغير تعب وشقي عليه وسافر وتعلم صناعة الشوكولاتة بطريقة حديثة بدل الطريقة والخامات التقليدية، وهو خلاص فتح مشروعه الكبير وفتح أول فرع الباتشي. طبعا الكلام ده ما حصلش لسببين، سبب داخلي عند الشاب نزار شقير وسبب خارجي. السبب الداخلي ان اللي عنده طموح بيبقى عارف ان لازم طموحه ما يوقفش ولازم يطور من نفسه على طول، وإلا يعني هيبقى بعد فترة قديم وتقليدي وهيعدي عليه الزمن. أما السبب الخارجي فيدوب الشاب نزار شقير فتح أول سلسلة محلات باتشي في لبنان سنة 1974، وتقوم الحرب الأهلية اللبنانية سنة 1975 واللي دمرت حاجات كتير في لبنان وعملت كمان أزمة اقتصادية. لكن الشاب نزار شقير فضل في وسط الحرب الأهلية اللي استمرت من سنة 1975 لحد سنة 1990 ومات فيها أكتر من 120,000 شخص. فضل الشاب نزار شقير متمسك بحلمه وفكر إنه يخرج من نطاق لبنان وينتشر في العالم كله. وما وقفش نزار شقير عند التفكير وبس، لا ده درس السوق العالمي والسوق المحلي لكل دولة واحتياجاتها ومصاريفها والإيجارات بتاعتها والعمالة ومزاج شعبها في أكل الشوكولاتة، وأخد عيلته وأقاموا في الأردن بسبب الحرب هناك، وافتتح بقى هناك في الأردن فرعين لباتشي، فرعين في عمان وفرع في الكويت. وفي سنة 1977 افتتح نزار شقير أول فرع باتشي في السعودية في جدة، وبدأ بقى ينتشر في العالم كله لحد ما وصل ل 150 فرع لشوكولاتة باتشي في 35 دولة، ما بين بقى دول عربية ودول غير عربية، منها مصر والإمارات وأمريكا والسعودية وتونس وسوريا والأردن والكويت وإيران وقبرص واليونان وكندا ونيجيريا ودول كتيرة تانية، وب50 نكهة مختلفة لشوكولاتة باتشي. رجل الأعمال نزار شقير كان ليه تخطيط وإدارة لمصانع شوكولاتة باتشي، يعني مثلا مصنع لبنان بيغذي لبنان ودول أوروبا، مصنع الإمارات بيغذي الإمارات وعمان ودول الشرق الأوسط، ومصنع السعودية بيغذي السعودية والبحرين والكويت، ومصنع سوريا بيغذي سوريا وقبرص وأمريكا. طموح رجل الأعمال نزار شقير ما كانش له حدود، وفي سنة 1993 يتوسع وما يكتفيش بمصانع ومحلات الشوكولاتة،
لا ده يدخل في صناعة الأواني الفضية والخزف، إن يكمل بيهم جمال شوكولاتة باتشي. لما تبقى شوكولاتة باتشي مش بس يعني شوكولاتة طعمها جميل، لا كمان بطريقة عرض وتقديم في أواني فضية وخزفية وبورق تزيين وورود، علشان تبقى هدية قيمة وثمينة وتسيب دايما ذكرى حلوة وجميلة. جميل جدا لما تحب شغلك وتبدع فيه وتنشره في العالم، وكمان يكون لك السبق انك تكون اول واحد فيه. وده اللي عمله نزار شوقير لما قدر سنة 2008 يحطم الرقم القياسي في سعر صندوق شوكولاتة باتشي اللي اتعرض في متاجر هارودز اللي في لندن، وكان وقتها سعره 5000 جنيه استرليني. وكان كانت الشوكولاتة اللي جواه او جوه الصندوق عبارة عن 49 قطعة مغلفة يدويا بالجلد السويدي، والجلد متبطن بالذهب والبلاتين. الطفل اللي كان بدأ الشغل وهو عنده 11 سنة وسافر يشتغل في الكويت وهو عنده 18 سنة ورجع تاني لبنان يشتغل، وما كانش معاه فلوس كفاية يحقق حلمه، واخد قرض حسن وتعب وشقي وتعلم وطور نفسه. وصلت مبيعات شركته سنة 2011 أكتر من 4.2 مليار دولار. ولزيادة الطلب على شوكولاتة باتشي واللي اتحولت من شوكولاتة طعمها جميل لهدايا قيمة، اضطر نزار شوقير انه يرفع انتاجية المصنع الرئيسي اللي في لبنان ل6 طن شوكولاتة يوميا علشان يقدر يلبي الطلبات الكتيرة اللي جايه. رجل الاعمال نزار شوقير كان بيبقى حريص انه يحضر افتتاح اي فرع جديد ليه، لدرجة انه بيقول عن نفسه انه قضى 55% من حياته في الطيارات. رجل الاعمال نزار شوقير نقل تجربة نجاحه للناس في كتابه اللي صدر سنة 2016 بعنوان نزار شوقير مسيرة نجاح. وللعلم باتشي من الشركات القليلة في المنطقة اللي حاصلة على شهادة بأن كل منتجاتها ومكوناتها وسلسلة التوريد الخاصة بها حلال بنسبة 100%. الحاج نزار شوقير زي ما بيناديه الناس كان مع شهرته وغناه وأعماله الكتيرة ومشاغله بيحب الخير جدا جدا، وبيعمل أعمال خير كتيرة زي المسجد الكبير اللي بناه ومركز تحفيظ القرآن الكريم وعلومه. ده غير انه كان عضو المجلس الشرعي الإسلامي، واتبرع بتجهيز وحدة الاكتشاف المبكر للإعاقات السمعية والبصرية، واشترى الآلات والمعدات الدقيقة اللي بتحدد قياس السمع والإبصار، طبعا بالإضافة لكفالة الأيتام وتزويجهم. ويمكن أعمال الخير بتاعته ظهرت في تأثر الناس وحبهم ليه وحزنهم عليه ومشاركتهم في عزاه. مات الحاج نزار شوقير يوم الأحد 16 يونيو اللي فات، يوم عيد الأضحى من حوالي شهر. وقبل ما يموت وصى عيلته واللي منها ابنه الوزير السابق وزير لبنان السابق محمد نزار شوقير ان لازم تكسبوا ثقة الناس. وصاهم بكسب ثقة الناس والشفافية في التعامل وانهم يحافظوا على النجاح اللي حققه. الحاج نزار شوقير اختصر نجاحه في عبارة قال فيها ان رحلة كفاحه ونجاحه عناصرها هي الصدق والتواضع والاستقامة وراحة الزبون وإشعاره المربي. خلصنا حلقتنا اللذيذة عن ملك الشوكولاتة رجل الأعمال نزار شوقير، ونيجي على فقرة القول المأثور واللي بتلخص لنا حلقة النهاردة، وهي عبارة قالها ستيف جوبز صاحب شركة أبل، وقال فيها: افعل الأشياء التي تحب فعلها حقا، ابحث دائما عن رغباتك الحقيقية، اصنع الاختلاف والتميز. الطريقة الوحيدة لفعل أشياء عظيمة هي أن تحب ما تفعل. افعل الأشياء التي تحب فعلها حقا، ابحث دائما عن رغباتك الحقيقية، اصنع الاختلاف والتميز. الطريقة الوحيدة لفعل أشياء عظيمة هي أن تحب ما تفعل. خلصت حلقتنا من طعم لذيذ زي شوكولاتة باتشي اللي مستني حد فيكم يجيبها لي هدية، ومش هاكلها لوحدي، لا هناكلها سوا، ومن طعمها الجميل اللذيذ هنعرف إن حياتنا فيها حاجة حلوة.